السلام الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. دونك غندوزو لا سيركولاسيون اتموسفيريك جينيرال. إخوان الله يجزيكم بخير، خليو لينا ابوني، خليو لينا جيم، جو نيم با ما كاين حتى شي مشكل. المهم غير باش تحفزونا باش نكملو معكم ان شاء الله، وعلى المجهودات اللي كنديرو باش نوصلوا لكم الفكره ونوصلوا لكم الفكره اللي كتقلبوا عليها نتوما. قرات الا ما عجبكش دير جو نيم با، ما كاين حتى شي اشكال ما كاين حتى شي مشكل. باش انا نحاول نقاد الحوايج اللي هما ما مقادينش، سواء في الهضره، سواء في الطريقه ديال التوصيل ديال الفكره. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا في لي فيديو اللي فاتوا. مرحبا بكم. دونك قلنا لا سيركولاسيون اتموسفيريك جينيرال. La principale cause du mouvement des masses d'air est l'inégalité de la répartition de l'énergie calorifique en leur sein et produit les phénomènes de convection thermique. هنا شنو قالوا لنا؟ قالك ها تشوف la principale cause du mouvement des masses d'air. السبب الأول ديال أن لي موفمون دو ماس دير كيوقعوا علينا، السبب الأول هو لا ريبارتيسيون دو رايونمون سولير سور تير. يعني هنا ضربة لنا الشمس مجهدة، كما هادشي هذا كنا شرحناه في الفيديو اللي فات. اللي ما شافوش خصو يشوفو ضروري باش يقدر يفهم معنا هاد الفيديو هذا. دونك هاد الشمس هذه اللي ضربت هنا وسخنات لنا هاد البلاصه بزاف، راه هي لا برينسيبال كوز باش ان لي فون يبدا الرياح. حيت لو كان هاد البلاصه هادي خليناها سخونه، مثلا بقات ضربه الشمس وبقات هاد البلاصه هادي سخونه، هاد البلاصه هادي بقات سخونه، واش هاد البلاصه هادي تبقى سخونه وهاد البلاصه بارده ما قيسهاش الشمس ضربه فيها غير شويه؟ ما يمكنش. خاص يولي اصلا الطبيعه كتقلب على الطبيعه، دائما كتقلب على ليكيليبر. كيفاش تقلب على ليكيليبر؟ يعني هاد السخونيه هادي خصها تخوى هنايا، وهاد البروده هادي خصها تبرد هاد البلايص السخونيه، هاد البلاصه هنا البارده. فهاد الدرس هذا اللي كنقراو فيه دابا غنقراو على لي فون كيفاش هاد السخونيه هادي كتجي لهنايا بسبب لي فون. ما غنشوفوش لا سيركولاسيون تيرمو، انا هادي كنشوفوها في باراغراف ثاني. المهم حنا دابا نركزوا على لي فون، حيت المهم ماشي مشكل، نركزوا على لي فون هما اللي غنركزوا. يعني الشمس هي المسبب الاول ديال الرياح، حيت هاد البلاصه كتسخن ما يمكنش تبقى سخونه، خصها السخونيه تمشي لهاد البلايص، يعني خص الرياح هما اللي غيديو هادشي هذا. حنا غنشوفو باغ ديتاي هادشي هذا. ها هي لا كونفيكسيون تيرميك، هما هاد لي سيلول هادو اللي كنهضروا عليهم، لا كونفيكسيون تيرميك. Si un échauffement se produit au sein d'une masse d'air, il va en résulter une dilatation de l'air. De cette région, la pression va diminuer et l'air de cette région chauffée devra se déplacer du centre vers la périphérie. Ce mouvement horizontal étant appelé l'advection. En définitive, on va assister à un mouvement ascendant de l'air dans la région chauffée, avec une zone de divergence des masses d'air au sommet de la colonne et une zone de convergence vers le bas. L'air dispersé vers le haut étant renvoyé vers le bas dans ce dispositif qui est appelé la cellule de convection. اشنو فهمنا من هذا الباراغراف هادي؟ وعلى حساب هذا الشكل هذا حنا غادي نحاولوا نبسطوه بالطريقه ديالنا حنا باش نفهموا المسائل مزيان. مثلا حنا قلنا قبيله الكره الارضيه، حنا رسموا الكره الارضيه هنايا،
ضاربه الشمس هنايا، هاد البلاصه سخونه بزاف، وهاد البلاصه ما ضارباش فيها الشمس، ضاربه وليني ما سخوناش بزاف. اوكي، هاد البلاصه هادي غنتخيلوها انها هي هادي، ها هي الارض، هادي هي الارض. هنا عندنا السخونيه بزاف، الشمس ضاربه هنا مزيان، يعني ضاربه في ليكواتور ياك. هاد البلاصه اش غيوقع ليها؟ لي بارتيكول هما الهواء. حنا اش كنعرفو الهواء ملي كيسخن اش كيوقع ليه؟ سو ديلات، يعني كيتمدد. الهواء ملي كيسخن مثلا هادي بارتيكول ديال الهواء وهادي بارتيكول ديال الهواء، ملي كيسخن ملي كيجي الصهد كيتباعدوا على بعضياتهم، ملي كيجي البرد كيتلاصقوا بيناتهم. يعني دابا في الصهد شي يوقع لهم؟ غادي يتباعدوا. ملي غادي يتباعدوا اش غيوقع؟ لا بريسيون غادا تهبط، يعني الضغط غادي يهبط. شنو غيوقع ملي الضغط غادي يهبط؟ غادي نطلعوا في السماء. اوكي، يعني هنا هاد لي بارتيكول هادو غيبعدوا على بعضياتهم، غادي يوليو وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا. شيوقع؟ يوليو ولا بريسيون، لا بريسيون با، يعني غتهبط. شنو غيوقع لهادشي؟ غيطلع الفوق. ملي غيطلع الفوق ما غاديش يبقى غادي طالع. حنا شنو قلنا لا ليميت ديال البلاصه ديالنا حنا فين كنعيشو هي التروبوسفير، وهي اصلا بلاصه ديال لي توربيون، يعني البلاصه فين كيتحرك لاغ، فين كيتحرك، يعني ملي غادي يطلع فين غيمشي. وحنا قلنا ما بين ما حد ان الهواء كيطلع هو كيبرد. ما حدنا كنطلعوا في السماء في لالتيتود هو كيبرد، يعني هذا الهواء اللي غادي يطلع باش يبرد ياك. هذا الهواء هذا قلنا هنا اللي غيطلع من هنايا خصو يمشي يبرد بلاصه اخرى هنايا ياك. ملي غيمشي يبرد هاد البلاصه هادي اللي هنايا كي غيدير؟ غادي يمشي هنا وغادي شويه منه غادي يمشي هنا النص، ماشي شويه، والنص منه غيمشي هنا. اش كيتسمى هاد لو موفمون هذا؟ ديفيرجون. ماشي موفمون، ما انما موفمون، نقولوا موفمون ديفيرجون. اوكي، حيت ديفيرجون علاش كيتفرق؟ وهنا هذا غادي يمشي يسافر ياك حتى غيهبط في واحد البلاصه اخرى اللي كتسمى لا ريجيون دو هوت بريسيون، اللي هي هادي. غيهبط هنا مثلا، غيهبط في هاد البلاصه. هاد البلاصه مالها؟ علاش هبط فيها؟ هاد البلاصه هادي حيت ما واصلهاش الشمس بحال بلاصه اخرى، يعني هذا خصو يبرد هاد البلاصه هادي. يعني اش غيوقع لها؟ هنا غادي تهبط هنا، وهاديك البلاصه فين غيهبط؟ اصلا هنا الهواء منين طلع من هنا وغادي في هاد الجهه هادي شنو وقع ليه؟ برد. هنا كان طالع سخون، هنا الهواء كان طالع سخون ياك، جا لهنا هو يبرد، غادي فوق هو البرد، حيت اصلا السما الفوق بارده، راه حنا قلنا مع الالتيتود غادي وكتبرد. جا لهنا هو يبرد، يعني ملي غيبرد شنو يوقع؟ ما غيبقاوش لي بارتيكول مبعدين، يرجعوا بحال، غادي يرجعوا لبلايصهم، غادي يعني اش غيوقع؟ يتقالوا، يعني لا بريسيون غادا تزاد، يعني خصو يهبط. ها هو غيهبط. هذا لو موفمون دو كونفيرجونس. هذا لو موفمون دو ديفيرجونس، حيت الهواء كيطلع وكيمشي لدوك الجوايه الفوق. هذا لو موفمون دو كونفيرجونس. هنايا هاد البلاصه كتسمى البلاصه فين كيصوت الهواء بحال سطي في شي واحد، كتسمى لا بلاصه ديال هوت بريسيون. هنا العكس، لا البلاصه ديال لي باز بريسيون، فهمتي؟ بحال شي حاجه كتجرها، فهمتي؟ هنا هادشي اللي وقع. هنا كيهبط، هنا بلاصه دو هوت بريسيون. علاش؟ لي بارتيكول كيكونوا تجمعوا بيناتهم حيت الهواء كيكون برد في السماء. هادي منين جايه؟ قلنا هادي جايه من هنا، هادي عاوتاني جايه من هنا. واخا عاوتاني كاينه اون اوتر سيلول هنايا، كاينه وحده اخرى عاوتاني هنايا. كاينين ثلاثه ديال لي سيلول، هادي وهادي وهادي معروفين. كاينين ثلاثه ديال لي سيلول، هادو لي موفمون دو لير. هاد لو موفمون اوريزونتال هنايا ملي كيسافر الهواء الفوق كيتسمى سميتو كيتسمى، شوف السميه فين هي، devoir déplacer contre un le mouvement ascendant, le mouvement appelé l'advection. هاد لو موفمون هذا كيتسمى موفمون دو l'advection. اوكي، بعدا هاد الهواء هذا اللي كيطلع من هنا، حنا قلنا في الفيديو رقم 2 بان لاغ ملي كيكون شود كيقدر يكون اوميد، كيقدر يكون سيك، ولكن لاغ ملي كيكون فخواد كيكون سيك، يعني غادي سيك، هذا راه غادي سيك، هذا غادي يطلع شود.
الا كان جا في شي بلاصه اللي هي قاحله راه غيطلع سيك، كان في شي بلاصه اللي هي اوميد فيها البحر وهادي راه غيطلع شود، غيطلع غادي يطلع اوميد. مني غادي يطلع اوميد فيه الماء. شنو قلنا في واحد الفيديو واقيلا الثالث، واش الثالث ولا الثاني، قلنا الهواء ملي كيطلع اوميد اش كيوقع ليه؟ كيبقى غادي وكيولي ساتوري مع البروده، حيت ملي غيولي بارد ما خصوش يبقى فيه لوميديتي، حيت هو كيحاول يتخلص من لوميديتي، ما حدو كيبرد هو كيحاول يتخلص من لوميديتي، يعني ما حدو هو طالع هو كيولي ساتوري واحد اللحظه هنا كيعطينا الضبابه صافي ساتوري، واحد اللحظه كيعطينا الضبابه هنايا كيتسمى لو بوين دو غوزي، هو ملي كيعطينا الضبابه الغيوم، يعني كيعطينا الغيوم. هادوك الغيوم الا زادوا طلعوا ولا زادت تبرد هنايا الدنيا اش غيعطيونا الشتاء. وهذا الشيء هذا راه شرحناه في واحد الفيديو، كنظن انه الفيديو الثاني ولا الثالث ما عقلتش بالضبط. يعني هاد الهواء هذا ملي غادي يطلع غيخلي ديك لوميديتي هنايا وغادي يمشي سيك، غادي يمشي من هنا سيك، يعني ما فيهش لوميديتي وغادي يهبط في اون زون واحده اخرى. وهاد الهواء هذا عاوتاني اللي غيجي هنايا غادي يتخالط مع هاد الهواء هذا اللي هنايا، وشنو غيوقع ليهم؟ غادي واحد فيهم غادي يمشي من هنا وواحد فيهم غادي يرجع لهنايا. اوكي، عاوتاني هذا ملي غادي يجي هنا اش غيوقع؟ غيلقى الشمس والحراره، وهنا الشمس ضاربه ديريكت لهنايا، شنو غادي يوقع؟ سمحوا لي هذه غلطه، الشمس ضاربه ديريكت هنايا، شنو غادي يوقع؟ غادي يسخن عاوتاني، غيلقى السخونيه وغادي يطلع عاوتاني من هنايا، عاوتاني هنا غادي يطلع من هنايا. هذا نحسبوا حنا هذا هو ليكواتور، هذا هو ليكواتور. فهاد البلاصه هذه فاش كيوقع هادشي ليكواتور كتكون واحد لا زون دو ديفيرجونس. اوكي، عاوتاني هنا نفس القضيه، عاوتاني هاد الهواء هذا كيمشي كيبرد من هنايا تعاود يهبط هنايا، تيهبط بارد كيعاود يسافر لهنايا، عاوتاني كيتلاقى مع واحد اخر من هنايا هنا كيمشي لهنايا وكيجي لهنايا. ملي كيجي هنايا كيلقى السخونيه كيسخن كيديلاطا، ملي كيديلاطا البريسيون كتهبط، ملي كتهبط لا بريسيون اش كيوقع؟ كيطلع الفوق. هنا العكس ديالو، ملي كيكون بارد لي بارتيكول كيتلاصقوا بيناتهم، ملي كيوقع يعني كتولي باز يعني كتولي هاد البلاصه دو هوت بريسيون، كتولي البريسيون كبيره يعني كيهبط كيصوت. اوكي، هنا قلنا لينيرجي سولير لو غوفرواديسمون. هنشوف ليغ شود اوميد اي ليجي، ها هو ليغ شود اوميد اي ليجي كيطلع، ها هي ليفابوراسيون، هنا دايرين زون دو باس بريسيون. هنا ليفابوراسيون يعني هنا ها هو لوسيون كاتبين هما قلنا كاع واقيلا. هنا ليفابوراسيون ها هو طلع، ها هو ملي كيوصل لهنايا كتولي ساتوراسيون، ها هي الكوندونساسيون تعطينا نيجاج، بريسيبيتاسيون هي الشتا، كيمشي داك لو موفمون هكا كيمشي هكا، لي موفمون دو ديفيرجونس هو هذا، كيمشي لهاد الجهه كيبرد كيوقع ليه شنو هادي او فروا سيك دونس، ها هو فروا اي سيك اي دونس، ليغ فروا سيك اي دونس، ما كتبانش مزيان، انا ما كتبانش ليا مزيان، المهم ليغ فروا سيك اي دونس يعني سيك وبارد، ودونس يعني ثقيل، دونس يعني مكثف يعني ثقيل، يعني اصلا هنايا غتكون هوت بريسيون وهنا غتكون باز بريسيون وهنا هوت بريسيون. اوكي، وغادي يهبط عاوتاني، وغادي ملي غيهبط غادي يكمل الطريق ديالو عاوتاني في هاد الجهه، وعاوتاني هنا كتلقى واحد جاي من هنا، عاوتاني واحد من هنايا وواحد غادي من هنايا. المهم عطيتكم فكره جينيرال على هادي باش تفهموها مزيان. دونك غنمشيو l'intensité du vent sera proportionnelle au gradient de pression. لا فورس دو غراديان يعني لانتونسيتي يعني داك الجهد ديال لي فون، الرياح ملي كيكونوا مجهدين على حساب لا بريسيون، الا كانت لا بريسيون كبيره بزاف راه غيكونوا الرياح كبارين بزاف على حساب لا بريسيون، هذا كتسمى لا فورس دو غراديان. لي زاكتي سيكلون هوت بريسيون، لا هوت بريسيون شنو قلنا؟ لا هوت بريسيون هي البلاصه فين كيصوت الريح، هي هادي. لي موفمون ديسوندونت يعني لي موفمون ديسوندونت يعني هابطين، لي موفمون والعكس ديالها اسوندونت يعني طالعين. لو طون ستابل با دو نواج اي ديغاجي. علاش با دو نواج؟ ما عندناش الغيوم فهاد البلايص هادو ديال لو هوت بريسيون فين كيهبط الهواء، ما عندناش البلايص ما عندناش لي نواج، ما عندناش الغيوم. علاش؟ حيت حنا قبيله قلنا من ان ملي كيطلع لنا هاد الهواء من هنايا راه كيولي ساتوري وكيخلي لنا الغيوم وكيمشي سيك، حيت هنا كيبرد وكيخلي لنا الغيوم، يعني با دو نواج، ما كاينش لي نواج. اون ايتي يعني في الصيف هذيك البلايص ديال لي هوت بريسيون كيكونوا في الصيف سيك اي اون سولايي يعني سيك وفيهم الشمس. اون ايفير في ايامات ديال الشتاء كيكونوا سيك مي فخواد كيكونوا باردين.
عاوتاني هنا لي ديبرسيون، البلايص ديال لي ديبرسيون هما البلايص ديال لي باز بريسيون، يعني البلايص فين كيطلع الهواء. هادو دي موفمون اسوندون، يعني لي موفمون اسوندون هو الهواء كيطلع. لو طون انستابل لي نيواج، يعني هذا فيهم لو طون انستابل، يعني غير متوقع، ما كتوقعوش فيه لو نيواج. علاش؟ حيت كيطلع لنا الهواء اوميد، كيعطينا لي نيواج ملي كتوقع ليه لا ساتوراسيون. هادشي شوفوه مزيان في واحد لا فيديو واقيلا الثاني باش تفهموا هاد المسائل مزيان. اي دو بريسيبيتاسيون والشتا، مادام ان لي نيواج كاينين يعني الشتا غادا تكون اون ايتي. في هاد البلايص هادو في ليتي كيكون اوميد اي كوفير، يعني كيكون اوميد و كوفير. كوفير باش غيكون كوفير بيان سور بلي نيواج. اون ايفير اوميد مي بلو شو، يعني وحتى في الشتاء دوك البلايص اللي كتكون ضاربه فيهم الشمس، حتى في الشتاء كيكونوا اوميد مي بلو شود، وكيكونوا سخانين. حتى في الشتاء كيكون سخان، حيت هاد البلايص هادو قرابين بزاف للشمس. شوف هاد، شوف هادو فين جاو، وشوف هادو فين جاو، شوف المسافه بيناتهم. واصلا الشمس شو كي ضاربه هنا وشو الشمس كي ضاربه هنايا، يعني كاين واحد الفرق كبير بزاف. اوكي. si la terre si la terre ne tourne ne tournait pas, il y aurait donc une circulation d'air qui irait des pôles vers l'équateur près du sol et de l'équateur vers les pôles en altitude, mais la Terre tourne sur lui-même, ce qui complique un peu les choses. قال لك كل ما كانتش الارض كدور، كرة الهواء كيمشي من هنا في الارض، من لو بول ليكواتور غيمشي في الارض، ومن ليكواتور ملي غيسخن غادي يطلع يمشي هكا في السماء وغادي يهبط هنايا، يعني غتكون عندنا اون سول سيلول. ولكن الارض كدور، يعني غادي تعقدوا المسائل شويه، وحنا غادي نشوفوا علاش. l'effet de Coriolis. Pour des masses se déplaçant horizontalement sur Terre, la force de Coriolis dépend de la vitesse angulaire de rotation de la Terre, pratiquement constante, de l'altitude du point considéré et de la vitesse v du déplacement de la masse selon la formule. Okay. Il déviait les trajectoires des masses mobiles vers la droite dans l'hémisphère nord, donc l'hémisphère nord vers la droite, vers la gauche dans l'hémisphère vers la gauche dans l'hémisphère sud, comme du pôle à l'équateur, et qui est 1 sur ce même parcours de 1 à 0, on voit que la force de Coriolis est maximum au pôle, diminue lorsque l'on s'en éloigne, il devient nul à l'équateur. Le vent sera la résultante de la force de gradient modifiée par la force de Coriolis. Sa direction est tangente à la limite des deux zones et sa vitesse variée en raison d'inverse de l'écartement des isobars. Donc شنو هو دابا هاد المسائل هادو كيحاولوا يفهموا لنا شنو هو ليفي دو كوريوليس و لي فون. دابا حنا الكوريوليس اي لي فون. واخ الا شدينا واحد الكره بحال هكا، اش من كره، شي حاجه بلا ياك، شي طبله، وشدينا واحد الكره هنايا صغيره وطلقناها في هذا الاتجاه، كيفاش غادا تمشي؟ غادا تمشي نيشان وغادا تطيح ياك. ولكن الا شدينا هاد الطبله هادي ودورناها بقات كدور هكا هكا كدور وما حدا هي كدور، وشدينا ديك الكره وطلقناها، هذيك الكره واش غتمشي نيشان ولا غادي تدور؟ هذيك الكره غادا تمشي نيشان ياك، ولكن الطبله راها كدور، يعني هذيك الكره غترسم لينا واحد التراجي داير بحال هكا، حيت الطبله كدور. هي راه غتمشي نيشان، ولكن حيت الطبله كدور غادي ترسم لنا تراجي هكا دائري.
هذا هو ليفي دو كوريوليس، وهذا هو السبب ديال اننا عندنا لي زون دو هوت بريسيون اي لي زون دو باز بريسيون عندنا فيهم دوك لي توربولونس بحال شي توربولونس. ملي كتشوفوا من القمر الصناعي من الفوق كيبانوا لك الغيوم هكا دايرين هكا كيبان لك الريح بحال هكا، بحال شي عاصفه الوسط بحال هكا دايره. هادشي باش هادشي بسبب دوران الارض، وهكا كيوقع بسبب الدوران ديال الارض، حيت الارض كدور. الرياح ما كيمشيوش ديريكتومون هاك، نو كيمشيو هكا دايرين هاك وكيعطيونا بحال هكا عواصف بحال هكا. الا شفتوهم في اقمار صناعيه راه غيبانوا لكم بحال هكا. هذا هو ليفي دو كوريوليس، وهو السبب باش ان عندك بحال هاد المسائل هادو بحال هكا كيبانوا لكم من الفوق القمر الصناعي. هنا عندنا شوف، هنا لي زون دو هوت بريسيون اي لي زون دو باز بريسيون. هنا لي زون دو هوت بريسيون اي لي زون دو باز بريسيون. هنا شنو عندنا؟ هنا عندنا ديفيرجونس ا بريسيون 1035. هنا لا كونفيرجونس لا بريسيون 995. لو غراديان دو بريسيون، إلا لاحظتوا هنا لا بريسيون كبيرة، ولا لاحظتوا هنا غتلقاو أن لا بريسيون صغيرة، هاهي 995. ما عنديش شي منحنى باش نشوف هنايا. ها هو هنايا لقيت لكم هذا، هاهو هذا راه بحال هادي لي زاكتيسيكلون لو هوت بريسيون. هنا شوف لا بريسيون 1025، وهنا شحال 990. هنا لا زون دو باز بريسيون، وهنا لا زون دو هوت بريسيون. ما عرفتش انا علاش هنايا دايرين 995 والهواء غادي لداخل، ما عرفتش علاش. وهنا دايرين 1035 والهواء غادي على برا، ما عرفتش واش لا ديفياسيون دي فون دو سورفاس دون ليميسفير نور، ما عرفتش، حيت هادي نورمالمون هي اللي صحيحه. هنا لا بريسيون كبيره، يعني الهواء يعني اكتي سيكلون، يعني اكتي سيكلون وي، يعني الهواء كيخرج كيدخل يا ربي كيدخل. يعني هنا بحال كتمص هنايا، يعني هنايا لا زون دو باز بريسيون. المهم هنايا في هاد لاباراغراف هادي اللي مهم انكم تفهموه هو ان ليفي دو كوريوليس هو المسؤول على هاد الدوران ديال سميتو. باش كاين واحد الشكل هنايا، هاو شوف الكرة الأرضية بسبب ليفي دو كوريوليس. الرياح في ليميسفير نور شوف فين غادي الاتجاه ديال نسميو الاتجاه ديال الويست، وفي التيج وفي ليميسفير سود غادي حتى هما فين غادي الاتجاه الويست. هادو في ليميسفير نور في هاد لا سيلول هادو غادي ليست، وهنا غادي ليست، وهنا غادي لويست، وهنا غادي لويست. وهادو هما لي سيلول دو كونفيكسيون. سي با لي سيلول دو كونفيكسيون، مي عندهم واحد السميه، لي سيلول دو وي سيلول دو كونفيكسيون. وي لي سيلول دو كونفيكسيون كاينين 3 ديال لي سيلول. نكملو le cours ديالنا. Les cartes météorologiques, ce sont des cartes qui décrivent les principaux phénomènes atmosphériques actuels ou à venir. Il y a plusieurs types. Les plus communes sont les cartes figurant les pressions au sol et les fronts des perturbations. On peut y ajouter les courbes de température, la hauteur, les précipitations, l'essence, les forces. هذه ماشي شي حاجة اللي هي مهمة. هنا كيقول لك شنو هي لا كارت. قال لك لا كارت décrivent les principaux phénomènes، يعني كتبين لنا les principaux phénomènes atmosphériques. مثلا الجو كتبين لك الجو كيفاش داير.
اكتويال او لا افونيغ، يعني الجو، الحاله الجويه الحاليه او لا الحاله الجويه اللي غادي تجي في المستقبل. il y a plusieurs types، كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي كارت ميتيرولوجيك. لي بلو كومين اللي معروفين بزاف سون لي كارت فيغورون لا بريسيون او سول، هما هادو اللي معروفين بزاف اللي كيعطيوك لا بريسيون. لي زيزوبار، هذا سي ان ايزوبار، يعني ايزوبار هي لا بريسيون كونستانت، هي عندنا لا بريسيون كونستانت، يعني هنايا في الطول ديال هذا كامله نفس لا بريسيون كاينه، هي 1010 هي 1010 هنا، يعني الا تبعتي غتلقى 1010 نيت هي هادي. figurant la pression au sol et les fronts de perturbation، يعني هادو هما اللي كومون، هادو هما اللي معروفين بزاف. المهم هاد الباراغراف ماشي شي حاجه اللي هي مهمه بزاف، ندوزو ليسونسيال. La répartition des masses d'air et circulation générale. La circulation atmosphérique générale est donc le résultat. La circulation atmosphérique générale est donc le résultat à la fois du déséquilibre énergétique entre les pôles et les zones intertropicales et de l'effet de Coriolis. L'atmosphère n'est pas immobile. L'air se déplace autour du globe. L'air surchauffé à l'équateur va se déplacer pour venir réchauffer l'air refroidi au pôle. المهم داكشي اللي شرحنا في هذا الواقع هادي. دونك l'air اللي كيكون في l'équateur كيكون سخون وكيمشي باش كيدير لو ريشوفمون للبلايص اللي جاو في l'équateur، يعني كيمشي من هنا وكيريشوفي لنا هاد البلايص هادو. ولكن راه ماشي كيمشي هكا، نو، راه كاينين 3 ديال لي سيلول كل وحده عندها الخدمه ديالها. On distingue 3 zones de circulation des vents. كاينين 3 ديال لي زون ديال لي circulation des vents entre l'équateur et le pôle. Entre l'équateur et le pôle كاينين 3 zones. La première zone est celle de Hadley. La première zone هي هادي Hadley، سميتها la cellule de Hadley qui se situe entre l'équateur et 30 degrés nord et sud. يعني جات ما بين l'équateur و 30 degrés. 30 degrés هي هادي، يعني هادو هما لي لاتيتود. لي لاتيتود هما خطوط العرض. جات في 30 درجة، يعني جات ما بين الزيرو، هنا غتكون الزيرو و 30. هادي سميتها لا سيلول دو هادلي. كاينة que l'on trouve du vent régulièrement soufflant du nord, que l'on trouve des vents régulièrement soufflant du nord-est، يعني كيجيونا من الشمال الشرقي. كنلقاو في هاد لابارتي هادي ديما كنلقاو لي فون كيجيو من الشمال الشرقي، ها الشرق كيجيو من هنا، يعني الشمال الشرقي كيجيونا ديما. هاد في ليكواتور بعدا واحد القضيه، في ليكواتور هنا جايين من الشمال الشرقي وهنا جايين من الجنوب الشرقي وكيتلاقاو بيناتهم هنايا. trouve des vents soufflant du nord-est dans l'hémisphère بلاتي. trouve des vents régulièrement du nord-est dans l'hémisphère nord، يعني من الشمال الشرقي في l'hémisphère nord، يعني في نصف الكرة الأرضية الشمالي. et du sud-est dans celui du sud les alizés. et du sud-est يعني من الجنوب الشرقي، يعني من الجنوب الشرقي، يعني في هذا الاتجاه هذا. dans celui du sud les alizés هما لي زاليزي. هادو بجوجهم كيتسماو لي زاليزي. اوكي، هادي وهادي كيتسماو لي زاليزي. لا دوزيام سو سيتو او لاتيتود موين، كتجي في لا لاتيتود موين هي هادي. سي لا سيلول دو فيريل، وهادي لا سيلول دو فيريل. فينالمون جات شوف جات ما بين 30 و 60، 30 et 60. Finalement, la cellule polaire, qui est la cellule polaire se trouve au nord et au sud du 60e, se trouve au nord et au sud du 60e parallèle, le nord et le sud du 60e. يعني الشمال ديال 60 والجنوب ديال 60 اللي في هاد الجهة، حتى هنا غادي نلقاو 0 30 60 80 10. يعني هنايا جات هنايا ديك لا سيلول هنايا فوق من 60 وهنايا فوق من 60. هذه كتسمى لا سيلول بولار اللي جاو في لي بول.
finalement on retrouve les cellules 60e de la circulation surfacique générale est. Ok. Le paragraphe a dit comme résultat, on observe des régimes de précipitation orageuses et intenses. كنلقاو des précipitations يعني شتاء أو برد أو الثلج orageuse يعني مصحوبة بالعواصف et intense وكتكون قوية بزاف لو لون دو ليكواتور يعني في ليكواتور كتكون الشتا كتيرة بزاف وكتكون العواصف كتيرة بزاف. علاش؟ حيت قلنا قبيله حنا ليكواتور كيكون سخون كتكون ليميديتي يعني ملي كيطلع كتوقع كيلقى البرودة الفوق في السماء اش كيوقع لا ساتوراسيون ديال داك الهواء اللي هز مع ليميديتي اش غيتكونوا لنا لي نياج. هادوك لي نياج غيديروا لنا غادي يصبوا لينا بالشتا يعني ديما هنا غادا تكون شتا على طول ليكواتور هنا ديما غادا تكون شتا. Précipitations intenses le long de l'équateur et les précipitations plus continues aux latitudes moyennes. يعني في les latitudes moyennes كيكونوا les précipitations plus continues حتى هما كيكونوا هنايا حيت اصلا هاد البلايص هادو قرابين لهاد البلايص هادو. حتى هنا غادي يكون des précipitations plus continues aux latitudes moyennes tandis que le temps sec et généralement clair domine dans les sous-tropiques et les régions polaires. يعني هنا عندنا لي ريجيون بولير ديما كيكون فيهم لو فون سيك كيكون لو فون سيك او في لي زون سو تروبيك. لي زون سو تروبيك علاش؟ حيت هذاك الهواء اللي كيكون هنا راه هو اللي كيصوت لينا هنا وشنو قلنا قبيله حنايا كيصوت لينا سيك حيت كيخلي هنايا الغيوم وكيصوت سيك يعني هاد البلايص هادو غادي يكونوا سيك يعني هنا غادي يكون سيك وفي لوبول غادي يكون سيك. اوكي دونك هنا ليكواتور زون ديبرسيون نياجوز يعني هنايا عندنا لا زون دو ديبرسيون قلنا الهواء كيتجر ونياجوز فيها لي نياج فيها بزاف ديال لي نياج. قلنا علاش في لو 30 دوغري يعني هنايا تقريبا زون اكتينو سيكلون اون سولي هنا كيكون اكتينو سيكلون. قلنا ملي كيكون الاكتينو سيكلون زعما الاكتينو سيكلون هو البلاصه ديال لا هوت بريسيون يعني فين كيصوت الريح هذاك الهواء اللي كيكون جاي من ليكواتور كيصوت تماك كيتسموا دي زاكتي سيكلون وكتكون هاد البلاصه مشمسه مع الهواء كيكون كيجي من هنا وكيصوت هنا وكتكون مشمشه. علاش؟ حيت قلنا لي نياج كيخليوهم هنايا ملي كتحط هنا كتحط كيجي داك الهواء كيجي ناشف يعني ما مهش معاه لوميديتي كيجي ناشف هابط هنا ناشف يعني شنو غيكون هنايا ضروري غادي تكون سيك غيكون لو ميليو سيك يعني ما غاديش يكون لي نياج شنو غيكون غتكون اون سولي يعني كاينه الشمس باينه هي هادي لا زون اكتي سيكلون اي اون سولي à 45 degrés jusqu'à 60 من 45 jusqu'à 60 zone dépressionnaire nuageuse. هاد لا زون هادي اللي هنايا فيها c'est une zone dépressionnaire et nuageuse يعني حتى هي تقريبا دايره بحال ما غاتكونش واصله ليكواتور بلي نياج وداكشي ولكن حتى هي فيها لي نياج. وهاد البلاصه هادي راه تقريبا راه اوروبا هاديك ولا لاحظتوا اوروبا كلها فيها الربيع الا لاحظتوا وحنا في المغرب في افريقيا الا لاحظتوا افريقيا مالي كاع دوك الدول اللي تحت منا حنايا كي دايرين ناشفين الصحراء. علاش؟ حيت كيصوت فيهم داك الريح اللي جاي من ليكواتور كيصوت تماك في 30 دوغري و 30 دوغري جات نيشان في دوك الدول الافريقيه كيصوت فيهم داك الهواء شحفان شاحت مع كيصوت فيهم لا ربيع لا اي حاجه كينشف يعني الهواء ما جايبش مع لوميديتي جاي سيك وهذاك الهواء اللي سيك عاود يتفرق تعاود يطلع لهاد الجهه هادي تيدوز كيلقى عاوتاني هنا واحد البلاصه عاوتاني هاد البلاصه هادي معروفه حتى هي ب ب ب ب بلا نياج ديالها يعني كيوقع هنا كيكونوا عندنا هنا عاوتاني دي نياج حيت هذاك الهواء اللي كيجي من هنا خصو يعاود يرجع
خصو يعاود يطلع باش يهز مع ديك السخونيه ويعاود يطلع باش يبرد. يعني ملي غادي يهز مع السخونيه شنو غيهز معاه؟ يهز مع لوميديتي ديال البحر. ملي غيهز مع لوميديتي وكيكون سخون غيطلع الفوق عاوتاني، غادي يخلي لنا لي نيواج، او عاوتاني نفس القضيه بحالو بحال ليكواتور. عاوتاني غادي يمشي يرجع لنا لهنا سيك، وغادي يمشي عاوتاني واحد البارتي ديالو جهه البول سيك. يعني ملي غتمشي هذيك لابارتي سيك غادي يهبط في لو بول كي داير، في لو بول كي داير سيك. هما هادو اللي قالوا لنا هنايا كيكون سيك في l'équateur et les sous-tropiques. Donc, on a une zone de dépression et nuageuse. Les latitudes polaires, zone actinocyclone claire. C'est une zone actinocyclone, يعني لا فيها haute pression، يعني اللي هو كيصوت هنايا في لي بول. و كلير قلنا كلير حيت لي نيواج كتخليها هنايا، كيخليو لي نيواج هنا في البروده حيت كتوقع لا سور ساتوراسيون. وكيمشي بارد، يعني ما غيمكنش يهز معاه لوميديتي، بارد امبوسيبل يهز لوميديتي، وكيصوت هنايا سيك. Les différentes zones varient annuellement de 10 degrés à 15 degrés nord-sud à cause de la variation saisonnière de l'inclinaison du soleil. كيقدر يوقع لنا هنايا واحد لا فارياسيون اونتر 10 و 15 دوغري. يعني الا كانت هنا عندنا لا هوت بريسيون، تقدر هذيك الا كانت عندنا في لا هوت بريسيون في 30 دوغري، تقدر تهبط لنا لواحد 25، تقدر تطلع ل 35 على حساب لا بوزيسيون ديال الشمس مع الارض. هذاك الشيء كيكون سيزونيير. وهذا الشيء اللي كاين. ونخليو هاد لابارتي هادي ديال لا كلاسيفيكاسيون اي برينسيبال ريجيون كليماتيك دو موند حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وكنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، ولا ما فهمتوا شي حاجه خليوها لي في كومونتير. وما تنساوش لايك وسبسكرايب والدعوات ديالكم معنا، والله يسهل عليكم. وما تنساوش لابوني، وتهلاو في راسكم، الله يعاونكم.